يوم كنا صغار توقعت انها اجمل بنت باجمل وصفه مذكوره، يقولون انها في وصفها كل البشر تحتار، تشل من النجوم الوانها ومن القمر نوره. كبرت وشفتها من بعد ما طالت بنا الاعمار، بشكل يسر منه شافها وتهيض شعوره، وملبسها ذهب يطمع باهل الين والدولار، ومعها 17 ماسة في حضنه بلوره، وأول ماسة جردان في عز الوطن والدار، وديرة شاعر القول الجزيل ومنبع ظهوره. من جاها زيارة شاف ما لا تكتب الأشعار، وما يحصي جمال أوصافها كاتب منشوره. ثانيها عتق من زارها في يوم لف ودار، بيجلس كل يوم يشوفها دورة وراء دوره، ومن قطراه عرمه يبصر التاريخ والآثار، ويقرأ في معالمها نبت تاريخ واسطوره. ومن جا دهر شاف أرض الكرم والعز والمقدار، ومن جا الطلح ومن جا الطلح شاف ديار بأهل الجود معموره. ومن راح الصعيد وشافها تستهلك الأفكار، ويحتار ايش يوصف من جمال الشكل والصورة. وبيحان الكرامة كل من جاها من الزوار يقول ان البلد هذا بكل اسبوع بازوره. ومرخه من وصلها قال مرخه غيرها مختار، خوره من قد زار خوره في حياتها ماسي خوره، وفي ساح الرضوم وروعته تتحقس الشعار، ومن يدخل نصاب يشوفها بالمجد مشهوره. وحبان المحبه شوفها يستأثر الانظار، ومن زاور حطيب يشوفها بالطيب مغموره. ومن قد راح للروضه يشل الكرسي الدوار عشان يشوفها من كل حده حسب منظوره. إن جاء ميفعه في رحلته قد ساقته الأقدار على روية بلاد بسهرة التاريخ محفورة. هنا شبوة هنا التاريخ يضرب موجة الرادار، فلا يمكن كتابة مجدها في سطح سبورة.